السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين الأوفياء الطيبين، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد واللي هو وصفة دبس التمر. هذه الوصفة راح نستعملوها كتير في المطبخ نتاعنا، يعني في أنواع لي صوص ولا طياب. كما اليوم راح نستعملها، نوجدها ونستعملها كدواء للسعال. يعني في آخر هذا الفيديو راح نعطيكم وصفة لمرض السعال، إن شاء الله تفيدكم وتبراو عليها. واش عندنا رطل تاع تمر، نقيناه، قسمنا الحبة على 2 ودرناه هكذاك بالعظم نتاعو، درناهم في كوكوط درنا عليهم ريت 3 عمى، حطيناهم فوق الفرن وخليناه حتى وين يبدا يغلي. هنا اللي فات لي يبدا يغلي راح يشكل هذا الرغاوي. هذا الرغاوي لازم نحوهم كامل بالملعقة، نخلطو ونحيو نخلطو ونحيو حتى وين نكملو كامل هذوك الرغاوي. من بعد واش راح نديرو، نغطيو لا كوكوط بالغطاء تاعها بلا ما نقفلو بالبوني، نحطوه فقط ونقصو للنار ونخليوه يطيب على نار قليله. شوفوا هنا راهو في نص طياب تاعو، اللون بدا يتغير. نعاود نرجع الغطاء، وهنا راهو في نهايه النضج تاعو، هنا راهو ناضج خلاص. شوفوا اللون تاعو سي بون، راهو طيب. نطفيو عليه، نجيبو كاسرونه نحطو فوقها كسكس، وفوق الكسكس نحطو الشاش، نفرغو هذاك الخليط كامل في قلب الشاش هذاك. طبعا السوائل راح يهبطوا اللي نستعملهم من بعد. كما راكم تلاحظوا نلبسوا قفاز مقاوم للحراره ونعصروا مليح مليح هذاك التمر اللي من الفوق. لازم نعصروه مليح مليح حتى لدرجه ان راح نشفوه، لازم ما تبقى ولا قطره ماء فيه. كما راكم تلاحظوا نشفوه مليح مليح. هنا داك العصير اللي تحصلنا عليه نعاودو نرجعوه فوق النار على نار قويه حتى وين يبدا يغلي. كما راكم تلاحظوا هنا راهو يبان جاري بزاف. في هذه المرحله بعض الشركات او بعض الناس اللي يخدموه في هذه المرحله يزيدوا له السكر باش يعقد بالخف، ولكن هذه الوصفه ما راحش تكون صحيه. هنا راح نسعفوه ونغطيوه بالغطاء هذاك، ما لازمش نغطوه كامل، نخلو شويه باش يتنفس مده 5 دقائق، ومن بعد ما نحبسوش تخلط كما راكم تشوفوا. هنا بعد ما جازت نص ساعه، اقل من نص ساعه 20 دقيقه فقط، الدبس هنا راه واجد معنا. كيفاش نعرفو؟ ناخذ شويه نحطوه في تبسي، بعد 2 دقائق نمسوه نصيبوه جمد. شوفوا هنا نصيبو قوام المربى او المعجون. يعني هنا كي نعاودو نرفدوه بالمغرفه ما راحش يهبط. شوفوا ما هبطش كما المره الاولى. خلاص الدبس هنا راه واجد معنا. نحطوه نعمروه في بلاره. شوفوا هذه الكميه اللي حصلت عليها. رطل تاع تمر دار لي 190 غرام دبس التمر، لاني ما استعملت ولا غرام تاع سكر. هذاك الماء نشفته حتى نوين عقد لي ولا عنده قوام المربى او العسيله ثقيله. نخبيه هنايا، نعمره في البلاره تاع الزجاج ماشي بلاستيك تاع الزجاج، ونحب نخبيه في الثلاجه ولا نخبيه في المطبخ في مكان بارد ناشف. راح يشد لي هنا من عام للعامين، لانه ما فيه حتى ماده اللي تخسر، ما راح يسكر ما راح يخسر. هاي لكم النتيجه، ان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه. نجوزوا لوصفه مرض السعال. كما شفتوا معايا في الفيديو اللي فاتوا كنت مريضه بزاف بالسعله والعقرب، والحمد لله يعني مع الدواء ومع كامل. مي هذه الوصفه نفعتني بزاف. يعني ناكلها 4 مرات في النهار، ناخذ ملعقه قهوه 4 مرات في النهار، وفي الليل كي نجي راح نرقد خلاص ندهن ظهري كامل من الفوق لتحت بخل التفاح. يعني صدقوني يومين كي بحال كنت نكذب، كي بحال ما مرضتش. شدو هنا كميه تاع زعتر بري نحطوه في المقله، نسخنوه شويه. طبعا نحيو له دوك المتيرغات اللي نصيبوهم فيهم دوك الاغصان، نسخنوه. بعد ما يسخن نسخنوه غير شويه ماشي حتى نحرقوه، قيس ما يسخن شويه وينشف باش يترحلنا بالسهل، لانه اذا حرقناه راح يروح كامل الفايده تاعو كامل راح تروح والذوق تاعو يجي مر. نرحيوه هنا في الرحيوه تاع القهوه وتاع لي زيبيس، نحطوه في الين،
نكمل نرحي كامل الكميه ومن بعد نشد صفايه، نصفي هذاك الزعتر اللي رحيناه نصفيوه في العلبه نتاعو. شوفوا راح يبقى لنا شويه ماهوش مرحي مليح، نعاودو نرجعوه نرحيوه ونعاودو نرحيوه. انا هنا راني صيرت 2 مغارف تاع عشا زعتر، راح نسيي نديرهم في الكميه ديك تاع الدبس تاع 190 غرام ونشوف الا كانت كافيه ولا ماهيش كافيه. هنا راهي الملعقه الاولى ومن بعد زدت الملعقه الثانيه. خلطوا مليح مليح، لازم يدخل الزعتر مليح مليح في الدبس. نخلط ونشوف نخلط ونشوف. انا هنا بان لي بلي يخصو شويه زعتر، يعني كي تخلطيه تشوفي شغل الزعتر ما كيش تشوفي فيه من بزاف. واش راح نزيد؟ عيني هي ميزانين، نزيد نصير قيس مغرفه واحده اخرى. يعني هنا الكميه تاع 190 غرام دبس التمر خضات لي 3 ملاعق اكل زعتر مرحي. نخلطو مليح مليح، وكما قلت لكم ناكلو 4 مرات في النهار، ملعقه قهوه ملعقه قهوه. وبالشفاء العاجل ان شاء الله لكل المرضى. وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى ان شاء الله هذه الوصفه وهذا التدبير عجبوكم وينفعوكم ان شاء الله باذن الله. ما بقى لي نقول لكم مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.